صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يا رب الفجر وليال عشر والشفع والوتر، صل وسلم على سيدنا محمد البدر وعلى آله وصحبه النجوم الزهر، واشرح لنا به كل صدر، وأصلح لنا به كل أمر، وفرج كروب أمته، وفرج كروب أمته، واحشرنا في زمرته يا أرحم الراحمين. اللهم وليال عشر والشفع والوتر، صل وسلم على سيدنا محمد البدر وعلى آله وصحبه النجوم الزهر، واشرح لنا به كل صدر، وأصلح لنا به كل أمر، وفرج كروب أمته، وفرج كروب أمته، واحشرنا في زمرته يا أرحم الراحمين. اللهم يا رب الفجر وليال عشر والشفع والوتر، صل وسلم على سيدنا محمد البدر وعلى آله وصحبه النجوم الزهر، واشرح لنا به كل صدر، وأصلح لنا به كل أمر، وفرج كروب أمته، وفرج كروب أمته، واحشرنا في زمرته يا أرحم الراحمين. اللهم يا رب الفجر وليال عشر والشفع والوتر، صل وسلم على سيدنا محمد البدر وعلى آله وصحبه النجوم الزهر، واشرح لنا به كل صدر، وأصلح لنا به كل أمر، وفرج كروب أمته، وفرج كروب أمته، واحشرنا في زمرته يا أرحم الراحمين. اللهم يا رب الفجر وليال عشر والشفع والوتر، صل وسلم على سيدنا محمد البدر
وعلى آله وصحبه النجوم الزهر، واشرح لنا به كل صدر، وأصلح لنا به كل أمر، وفرج كروب أمته، وفرج كروب أمته، واحشرنا في زمرته يا أرحم الراحمين. اللهم يا رب الفجر وليالي العشر والشفع والوتر، صل وسلم على سيدنا محمد البدر وعلى آله وصحبه النجوم الزهر، واشرح لنا به كل صدر، وأصلح لنا به كل أمر، وفرج كروب أمته، وفرج كروب أمته، واحشرنا في زمرته يا أرحم الراحمين. اللهم وليالي العشر والشفع والوتر، صل وسلم على سيدنا محمد البدر وعلى آله وصحبه النجوم الزهر، واشرح لنا به كل صدر، وأصلح لنا به كل أمر، وفرج كروب أمته، وفرج كروب أمته، واحشرنا في زمرته يا أرحم الراحمين. اللهم يا رب الفجر وليالي العشر والشفع والوتر، صل وسلم على سيدنا محمد البدر وعلى آله وصحبه النجوم الزهر، واشرح لنا به كل صدر، وأصلح لنا به كل أمر، وفرج كروب أمته، وفرج كروب أمته، واحشرنا في زمرته يا أرحم الراحمين. اللهم يا رب الفجر وليالي العشر والشفع والوتر، صل وسلم على سيدنا محمد البدر وعلى آله وصحبه النجوم الزهر، واشرح لنا به كل صدر، وأصلح لنا به كل أمر، وفرج كروب أمته، وفرج كروب أمته، واحشرنا في زمرته
يا أرحم الراحمين. اللهم يا رب الفجر وليال عشر والشفع والوتر، صل وسلم على سيدنا محمد البدر وعلى آله وصحبه النجوم الزهر، واشرح لنا به كل صدر، وأصلح لنا به كل أمر، وفرج كروب أمته، وفرج كروب أمته، واحشرنا في زمرته يا